السلام عليكم متابعينا الكرام. اسعار الاورو والدولار والجنيه الاسترليني شحال راهم يديروا مع التغيرات الجديدة وكذلك الارتفاعات، و même اسعار الدولار الكندي، الليرة التركيه، الريال السعودي وغيرهم من العملات عند المبيع وعند الشراء. اولا صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ديروا لنا الاعجاب والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. كما عودناكم متابعينا، راعوا برك بعض الاختلافات من 5 ل 10 على اقصى تقدير، لانه تقريبا الاسعار راهي متقاربة بين جميع الولايات. نبداو لكم بالجنيه الاسترليني ونختموا بالاورو. 100 جنيه استرليني يشريو عليك اليوم في سكوار 3 ملايين، والبيع تاعها 3 ملايين و40 الف، وممكن تلقى زيد ولا نقص ب5 الى 10 الف على حسب الولاية والكميه. كذلك بخصوص اسعار الدولار لنهار اليوم، 100 دولار راهم يشريو فيها اليوم في سكوار في العموم 2 ملايين و300 الف، والبيع 2 ملايين و340، وممكن تلقى زيد ب 10,000. بخصوص اسعار الليرة التركيه، الليرة التركية 100 ليرة تركيه راهم يشريو فيها 45 الف ويبيعوها لك 55 الف. اما بخصوص اسعار الريال السعودي، 100 ريال سعودي يشريوها لك اليوم في سكوار 580 الف والبيع 600 الف. كذلك بخصوص الدينار التونسي، 100 دينار تونسي يشريوها عليك اليوم في السكوار متابعينا الكرام 750 الف والبيع 770 الف. كذلك بخصوص اسعار الدولار الكندي، 100 دولار كندي يشريوها عليك اليوم في السكوار تحديدا 1,610,000 والبيع 1,630,000، وممكن تلقى زيد ب5000 حتى ل10,000 من تكون عندك الكمية كبيرة. كذلك متابعينا، بخصوص الأهم وهي أسعار الأورو لنهار اليوم، كما عودناكم باينة نذكر لكم شحال راه يدير. أولا اللي راكم في الغربة وخاصة في أوروبا، ومن بعد هنا في الجزائر. المهم 100 اورو اللي راكم في الغربة راه وخاصة في اوروبا راهم يشريو فيها في العموم 2,690,000 حتى 2,700,000، والبيع 2,715,000. اما هنا في الجزائر 100 اورو راهم يشريو فيها اليوم في السكوار في العموم 2,695,000 حتى 2,705,000، والبيع راهم يبيعوا فيها 2,720,000 حتى 25.